شو يضحك، من مات يضحك، كلها تضحك. شوف هاي شنو وجوهها تبكي عليمه. ولكم ماكو دولة ترمي شعبها بالسلاح ويكيسيات. احاديما طيارة، احاديما طيارة تضربون بيه ذولا. شنو ذول؟ هذا كذا بيدي، كذا بيدي وادبه بالسجن. تعالوا لك، تعالوا لك. شنو هذا طق القناص براسي؟ شنو هذا تفلش عيونه؟ شنو هذا؟ يا ذنب ذولا كلها بذمة من؟ يا ذمة العذاب. خلي العذاب يشوف نباشة تقتلني. هذا الان العذاب، خلي يشوف نباشة تقتلني. شنو ذولا ذنبهم يقتلونهم؟ بس يريد اعرف شنو ذنبهم؟ ليش 105 عائلة هدمتوا ليش؟ بس من الناصرية، غير الجرحى، غير الشليلة، وليش؟ شنو ذنب سووا ذولا؟ قالوا نريد وطن.